إنني أكبر وأبلغ 40 دون طفل، ومع ذلك فإن اسمي لن يمحى كما تظن نسوة كثر حولي، وحياتي لن تفضي إلى خواء. ما أنجبته عصي على الموت، وكل ما أعرفه عن الحياة جعلني أدرك أن الخلود حلية من يعي لا من يتكاثر. وفوق هذا فإن حياتي ملأى، أجل ملأى، حتى لو ظنت نسوة أو أردن أن يعزين أنفسهن بأنها غير ذلك. كنت قد انشغلت فترة بأن أبرر لهن ولغيرهن سبب عزوفي عن الإنجاب، ثم أدركت أني كمن يسبح في ماء بارد، أبذل مجهودا جبارا كي أبلغ ضفة غير أكيدة، وأن هؤلاء النسوة ومن يفكر بطريقتهن لا يعين أنفسهن كما أعي نفسي، ولا يرين العالم من زاويتي. فقررت أن أبتسم فحسب، وأن أحاول أن أفهم كيف تعي النسوة أن الإنجاب شيء جاد، ثم يتعاملن معه بخفة، وأن أفهم ما المغري في عناء الأمومة، وأن أفهم كيف تظن امرأة أن كل الأبناء عمل صالح يمكن أن تدخره لأيامها الأخيرة، فتردد بيقين فادح: جيبي لك سند يشيلك لما تكبري. أنا لم أعرف كيف أجعلهن يدركن أني مفزوعة من مصيري، وأني أشعر أن الحياة بالنسبة لي ورطة لا ينبغي أن أوقع مخلوقا فيها إلا إن رغب. وما دمت لا أملك أن أكأل جنينا قبل تخلقه في رحمي، وقبل أن يعي إن كان يرغب أن يولد أم لا، فليس في وسعي إذن أن أورطه وأتورط معه، وليس في وسعي الآن ولا غدا ولا في أي وقت أن ألج فردوس الأمومة الهش. بلى، الأمومة فردوس هش، لأن عقوق ابن قد يجعله ندما، ومرض ابن قد يصيره عذابا، وموت ابن سيحيله إلى جحيم. ثم هناك السهر والقلق واستنزاف الروح والجسد والخوف من الإفراط أو التفريط، والقرارات التي ستطلع في منتصف طريق ما وسيكون بزمن اتخاذها. وهناك كذلك الفكرة التي تمدني عندما تمر ببالي، ربما بدافع من أنانيتي، فكرة حياتي مع طفل لن تغدو لي ولن تبقى على أهون حال ما كانته قبل مجيئه، وأني سأغدو مكرتة من أجل العناية والحماية والرعاية، وسأظل أقل شجاعة وأكثر تحفظا، وسأحنق في مرات وأنا أهجس بأن حياتي لم تعد لي، وقد أغدو مع طول الحنق أما سيئة، وهذا ما لن أغفره لنفسي.
ولأني أظن دائما أن الناس لن تفهم هذه الأفكار، فقد كففت منذ وقت أن أبررها وأبرر نفسي لأحد. ما عاد يعنيني أن يفهم أحد اختلافي أو حتى يتقبله، ليس يأسا، بل لأني أدركت أن الفهم الذي أنشده عصي، على الأقل الآن وفي هذه اللحظة. وما دام عصيا فليس من الجيد أن أستنزف طاقاتي في استجلابه، لأن معظم الناس لا تفهم إلا ما تعرف، ويربكها الاختلاف.